معركة أيضا أكبر من سوريا. أنتم اليوم عم تخوضوا معركة العالم، الصراع العالمي. كل رصاصة كنتوا عم تطلقوها لتضربوا إرهابي أو لتقضوا على إرهابي، كنتوا عم تغيروا النظام بالعالم. كل سائق دبابة كان عم يتقدم متر للأمام كان عم يغير الخريطة السياسية للعالم.